أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، خصوصا على أول الصحابة وأفضلهم بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلي أعدل الأصحاب مخزن الصدق والصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان حبيب الرحمن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى مظهر العجائب والغرائب أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى عميه الشريفين المطهرين من الأدناس الحمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى سيدة النساء فاطمة الزهراء بنت خاتم الأنبياء رضي الله تعالى عنها، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين المغفورين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما.
على جميع الأنبياء والمرسلين، على الملائكة المقربين، وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر.